La source principale تاع les revenus تاوعي c'est bien sûr من الفن، من الغناء، من السينما، من الافلام principalement. Après oui، باينة بلي فيها زيادة تاع الاشهارات اللي نديرهم عبر مواقع التواصل الاجتماعي. وكاع راهم مخلصينك à temps؟ ما كاش واحد اللي يسال كيما كاع نعرفو؟ Non، وماشي كاع نخلصوا عليهم، وماشي كل وحده، كل واحد و cas تاعه. Ça veut dire انت شوية gentille. Comment؟ Gentille، كي واحد ما يخلصكش sur place شوية gentille، normal. اه non، ماشي gentille. اي، très bien.